بسم الله الرحمن الرحيم. الإخوة المواطنون، ظلت سفارة السودان تتابع تصاعد الأوضاع في العاصمة جوبا وغيرها من مدن جنوب السودان بقلق بالغ جراء التعدي الذي تم على ممتلكات المواطنين السودانيين، وتهيب بجميع أبناء الجالية السودانية بتوخي الحيطة والحذر حتى تعبر سحابة الصيف التي خيمت على مجتمعاتنا الموسومة بكل معاني الإخاء والتسامح، وأن لا يسمح للأصوات الشاذة بإثارة الفتن والترويج لقيم هدامة تقوم على نبذ الوصال مع الآخرين. الإخوة المواطنون، نثمن عاليا الحكمة التي تجلت في خطاب فخامة الرئيس سلفا كير ميارديت بشأن الأحداث المؤسفة في العاصمة جوبا بدعوته المملوءة أبوية وإيخاء بالتهدئة وعدم اللجوء للعنف، وإحقاقه المتوازن لرد الحقوق عبر السبل المشروعة دون إخلال بحق الآخرين في العيش في كنف آمن، وعدم أخذهم بجريرة لم يرتكبوها بل كانوا الأكثر نبذا لها وإدانة، وهو ذات ما مضى إليه السيد رئيس مجلس السيادة الانتقالي الفريق أول عبد الفتاح البرهان بإعلانه تشكيل لجنة للتحقيق فيما حدث من تجاوزات بولاية الجزيرة وضبط المتورطين في الأمر، تأسيسا صادقا على التزام عميق ومتعالي بمبادئ القانون الدولي الإنساني. ونشيد أيضا بالدور الهام والبناء الذي لعبته الأجهزة الأمنية والعسكرية والشرطية وانتشارها المحكم في كافة أرجاء العاصمة جوبا ضبطا للأمن ومنعا لانفلات الأوضاع بصورة شاملة وحماية ممتلكات المواطنين السودانيين دون إضرار بالغ أو مس أو أذى ذا أثر بقيمتها، ونشد من عضدهم بمواصلة جهدهم لضبط الأوضاع وإعادتها لمسارها الصحيح إخاء ومحبة بين شعبي البلدين. نجدد التأكيد لمواطنينا في العاصمة والولايات بضرورة التحلي بالحكمة اللازمة والوعي المطلوب وعدم الانجرار وراء دعاوي التفرقة والاحتراب والخصومة، والمبادرة ببث خطاب الطمأنينة بين أوساط مجتمعاتكم التي تفاعلتم معها بإيجاب وأثر ملموس في كل سعي وكسب وغمتم به لتفويت الفرصة على من يقتات من الشغاب. نؤكد صادق أن ما حدث لن يفتر عزائمنا ولن يفت من عضدنا ولن يزرع الفرقة بين الأشقاء، وسعينا الدؤوب لتعزيز العلاقات بين السودان وجنوب السودان وتعظيم الفائدة لشعبي البلدين. الإخوة المواطنون من جنوب السودان، أبديتم لنا أفضل محاسن الأخلاق وكريم الخصال، وأويتم إخوانكم واستضفتم أشقائكم الذين أتوا إليكم وافدين، فأحسنتم ضيافتهم والترحاب بهم، فكنتم عند حسن الظن بكم دوما وأبدا، وكلنا ثقة بامتداد هذا التلاقح الفطري والتواصل الذي لا تفصله حدود بين أبناء السودان وجنوب السودان. الإخوة المواطنون، أختم رسالتي لكل أبناء السودان الكبير شمالا وجنوبا بالقول بأنه ليس عبثا ذلك الاتساع السوداني المتنوع الذي امتد وانتشر فاحتوى في أطرافه شرق أفريقيا وغربها وجنوبها وشمالها نقطة وواحد تزاوج وتداخل المتوسطية والأفريقانية الاستوائية والأفريقانية السودانية الغربية، أطراف ممتدة ومنفتحة على ما هو أبعد، ولكنها متحورة وتتحلق حول وسط نيلي يمضي في تفاعله بها كطبيعته وغورا هادئا وواثقا. وهذا السودان الكبير الذي تكتنفه
هضاب الشرق وغابات الجنوب وصحاري الغرب، تتدفق فيه بشرا وثقافات وأزياء ولهجات ومشما وشلوخا شتى، تاريخ كل طرف في خصوصيته يعود ممتدا ليتمحور حول هذا النيل العظيم، إيمانا راسخا متجذرا في أعماق الأرض وكتب التاريخ في الجغرافيا المتأصلة في النيل الذي يتهادى جنوبا إلى الشمال. لن تهزه أغوال موتورة وفعائل شائنة لا تمت للعلاقة الأزلية بيننا بذرة صلة.